عسلامة الناس الكل، جيتكم اليوم ب recette اللبلابي اللي هو باش نحطو فيه حمص فول مصري في الكوكوت ونشاطروا الكوكوت للشطر. نعملو هكايا، سكروا عليه الكوكوت، نحطوها على الغاز ونخليوه يطيب في عقلو. كملوا تابعوني للاخر باش نشوفوا ال recette للاخر. بعد تقريبا ساعة ونص طفيت على الغاز، خرجت الكوكوت لبرا. كيما ديما نقولكم، كل بخار خليه يخرج لبرا باش ما يهلكلكمش الكوجينه نتاعكم. نحيو الصفاره نتاعنا بعد ما كمل يخرج الهواء هذاك الكل، البخار هذاك الكل، احنا نحلو الكوكوت نتاعنا. ما كمل الكل، هاني دخلتها حليتها، نتفقدوا الحمص. ريتو كيفاش عمل؟ هذاك معناتها طيب، يعني يزي. كي لقيتو مازال انتي زيدوا شويه، وبعد حاول كان عندك كلي كيما نعفصوا بها البطاطا، sinon خذ مغرفة وحاول انك تعملوا كيما قاعدة نعمل انا باش يتغفص هكا شويه، باش تعطينا المطعم، يسيب المطعم البنين نتاعو الحمص اللي هو هذاك اللي مطعم اللبلابي البنين. ما تخليش، حاول ما تخليش كعبه، ومش زاده تعفصوا يولي عصيده. هكا شويه. توا نمشيو نطيبوا على رواحنا العظم نتاعنا ونحضروا الصحفه نتاعنا. كملوا تابعوني لاخر الفيديو. ناخذوا العظمات نتاعنا نصمتوهم، حطيتهم في ماء وتوا نحطوهم على الغاز، ماهوش باش يتصمتوا، معناتها تولي مصموطه بالقدا. تبعوني تتفهموا كيفاش. ما بين حضر العظم نتاعنا نجيو نحضروا الهريسه نتاعنا. تنجم تعمل بالهريسه المفوره والا بالهريسه الحكك والا بالهريسه العربي، انت شنو عندك متوفر في الدار وانت زاده شنو اللي تحب. بالنسبة لي انا اخترت باش نخلط بين الهريسه المفوره وبين الهريسه العربي. هذوما زوز انا déjà عملتهم وحدي في الدار و déjà مهبطتهم على ال chaîne نتاعي. كان تحبوا تشوفوا كيفاش وتعملوا وحدكم، ارجعوا للفيديوهات حتى تلقاهم. sinon تنجموا بالهريسه الحكك كيما تنجموا هذوما زوز تلقاهم، surtout الهريسه العربي تلقاهم يتباعوا حاضرين. ناخذوا صحفه باش نخلطوا فيها، ناخذوا الهريسه الاخرى العربي ونحطوا عليهم الزيت باش يتحلوا، ونزيدوا عليهم شوية ماء ونخلطوهم ونحلوهم مع بعضهم. هكا حزبتها شوية الماء، خلطها في بعضها. شوفوا ال texture كيفاش تولي. هكا ما تكثروش زيادة بالماء، ما لازمهاش تكون جاريه. ال quantité بالطبيعة تنجم تحط قد اللي انت تحب، كيما فما شكون يحط الهريسه كي direct من غير معناتها ما يردها هكا كيما عملت انا. وكل واحد شنو يحب راهو finalement. وتحلو بالقدا على خاطر الهريسه العربي تبدا يابسة جامده، donc لازم تخلط بالقدا باش تحلها، باش من بعد ما تقعدلكش. نمشيو نتاو نتفقدوا العظم نتاعنا ونبداو نحضروا في صحفتنا. شوفوا كيفاش الماء بدا يغلي، نخليوها juste شوية des secondes ونطفيو عليه. وكي نطفيو عليه نحيوه من الماء سخون، ما نخليوش في وسط الماء باش ما توليش العظمة يابسه. لازمها تكون العظمة جارية شوية باش انت تحطها في اللبلابي من بعديك في الصحفه نتاعك. وكل واحد كيفاش يحب العظمه، فما اللي يعمل راهو صحفه من غير عظمه جمله، كل واحد وكيفاش. يا تنحيهم تحطهم في صحن هكا على جنب، والا حطهم في وسط ماء بارد، كل واحد وشنو يحب. بعد ما حضرنا كل شيء نجيو توا باش نخلطوا الصحفه نتاعنا. خذيت الخبز فركته كيما تشوفوا. ال quantité نتاع الخبز تحط قد ما انت تحب، كل واحد وشنو ال quantité اللي يحب عليها. فما اللي ما يحبش بالخبز جملة يعبي اللبلابي ويقعد يعدي بالخبز، كل واحد شنو يحب. بالنسبة ليا نحبها هكايا بالخبز، وباش نحطوا فيها التن، الهريسه، زيتون، كبار، الملح، الكمون، العظم، وانت تنجم تحط فيه اللي تحب. فما اللي ما يحب ليش عظم يحطش عظم، والترويب نتاع العظمة كل واحد وقداش يحب. وبالنسبة للملح، فما اللي يحطها مع الملح مع اللبلابي من الاول، وفما اللي يحط في صحفته، وخلي كل واحد يحط قداش ال quantité اللي هو يحب عليها. اول حاجة نبداو نحطوا اللبلابي نتاعنا، وتحط انت ال quantité اللي تحب عليها، تحب حمص اكثر، تحب الماء اكثر، كل واحد وكيفاش يحب، كل واحد يتحكم في صحته. ونبداو توا نحطوا كل حاجة قداش تحب. انا باش نحط رشه صغيرة ملح، نحط شوية هريسه، كل واحد قداش يحب. كما قلت لكم، كل واحد يحط الكمية اللي هو يحب عليها. نعمل كحط كمون، راهو اللبلابي بنته بالكمون، تحط كيف كيف ال quantité اللي انت تحب عليها. نحطو الطن، ناخذ توا العظمة باش نفقسوها بالصحة نتاعنا. شوفوا كيفاه جات، ريتوها كيفاه. فما اللي يحبها ايبس. كمل نهبط هذاك اللي على جنب الكل بمغرفه. اللي يحبها ايبس شوية يزيدها شوية، واللي يحبها كيما انا يعمل كيما قلت لكم. نحطو كعبات الزيتون نتاعنا، للي يحب للي ما يحبش ما يحبش، ونزيدوها من فوق شوية هريسه للزينة. وهكايا نكونوا كملنا الصحفه نتاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم. وكما قلت لكم بالنسبة للبلابي كل واحد يحط كما هو يحب، كل شيء ال quantité اللي يحب عليها كما هو يحب. حارة يزيد هريسه، يحب برشا طن يحط الطن، يحب الكبار يحط الكبار، يحب الطن، يحب الزيتون سامحوني، يحب الخبز بلاش، كل واحد شنو يحب. توا ناخذوا زوز مغارف ونخلطوهم ونبداو ناكلوا على رواحنا. نزيد نقرب لكم باش تشوفوا الصحفه هكا من قريب بالكدا. تابعوني مالا في recette ات اخرين، وخليوا لي commentaire فيه رايكم في ال méthode نتاعي نتاع اللبلابي، و j'aime زاده على الفيديو.